والآن مشاهدينا نصل إلى الجولة الاقتصادية والزميل محمد سمير. إليك محمد، مساء الخير، تفضل. نشرة اقتصادية لهذه الساعة من صوت العرب. بداية دائما بأهم العناوين. البنك المركزي الإماراتي يخفض توقعاته للنمو الاقتصادي إلى 2% خلال العام الجاري مع تباطؤ الإنتاج النفطي. مصر تنتهي من دراسة طرح 11 منطقة حيوية للتنقيب عن الغاز غرب البحر المتوسط، وترجح طرح المزايدة بنهاية العام الحالي. وفي خطوة من شأنها تصعيد الحرب التجارية، الصين تدرس وقف صادرات المعادن الأرضية النادرة إلى الولايات المتحدة. أهلا بكم. خفض البنك المركزي الإماراتي توقعاته لنمو اقتصاد بلاده إلى 2% خلال العام الجاري، مرجعا ذلك إلى تباطؤ الإنتاج النفطي ليأتي مخالفا للتوقعات السابقة والتي كانت تشير إلى ارتفاعه بنسبة 3.15%. ويتخذ المركزي الإماراتي موقفا أكثر تحفظا من صندوق النقد الدولي حيال النمو، وذلك بعد أن توقع الصندوق نمو الاقتصاد الإماراتي بنحو 2.17% هذا العام. يذكر أن البنك المركزي خفض توقعاته لنمو الاقتصاد النفطي للإمارات إلى 2.17% خلال العام الحالي، في حين قدر نمو الاقتصاد غير النفطي بنحو 1.18%. قال الرئيس اللبناني ميشيل عون إن البدء بالتنقيب عن النفط والغاز مطلع العام المقبل سيكون له أثر إيجابي على الاقتصاد اللبناني. وأشار عون خلال استقباله وفدا من جمعيات التجار اللبنانية إلى أن مشروع الموازنة الجديدة يتضمن إجراءات تعزز قطاعات الإنتاج في لبنان، خاصة الصناعية والزراعية، بهدف الانتقال المتدرج إلى الاقتصاد الإنتاجي بدلا من الريعي الذي اعتمدته الحكومات المتعاقبة. ويأمل لبنان في الاستفادة من حقول النفط والغاز داخل المياه الإقليمية في البحر المتوسط. قال مسؤول في شركة إيجاس المصرية اليوم إن الشركة انتهت من دراسات لطرح 11 منطقة للبحث والتنقيب عن الغاز الطبيعي في منطقة غرب البحر المتوسط، متوقعا طرح المزايدة بنهاية العام الحالي أو بحد أقصى الربع الأول من العام المقبل. وأعلنت مصر في فبراير الماضي عن أكبر مزايدة في تاريخ إيجاس، والتي فازت بها شركات شيل الهولندية وإكسون موبيل الأمريكية وبتروناس الماليزية وديا الألمانية وبي بي البريطانية وإن الإيطالية، بعدد 5 امتيازات للتنقيب. حقق الاقتصاد المصري خلال الأعوام الأربعة الماضية إنجازات واسعة حظي خلالها بثقة مؤسسات المال الدولية والمستثمرين الأجانب. وتنفذ مصر حاليا إصلاحات مالية هيكلية لدعم الاقتصاد الوطني وتعزيز قيمة العملة المحلية. الزميل محمد أمين أعد لنا التقرير التالي، نتابع. خطة إصلاحات هيكلية شاملة أنهتها وزارة التخطيط تسعى إلى تهيئة بيئة الأعمال وزيادة ثقة المستثمرين في الاقتصاد المصري لتحقيق النمو الشامل والمستدام الذي يقوده القطاع الخاص كشريك رئيسي للحكومة، التي تواصل العمل على الإصلاحات المالية بتسهيل القروض للمستثمرين والتحويلات من الخارج ونظام الشباك الواحد. جزء من الإصلاحات المالية هو جذب المستثمرين ومنح تيسيرات. يمكن قانون هيئة الاستثمار الجديد أو قانون الاستثمار الجديد بيجري تعديله حاليا، ويمكن في العديد من المزايا لجذب الاستثمار الاجنبي، وفي تسهيلات وتيسيرات. يمكن الاجراءات الروتينيه بقى نظام الشباك الواحد دلوقتي بيتم وتوسعه فيه بشكل كبير على مستوى المحافظات. هناك اجراءات برضو لتسهيل جذب المستثمرين من تحويلات اموالهم ارباحهم من خلال البنوك، لا يحتاج الى موافقه البنك المركزي، يتعامل مع اي بنك يختاره ويحدده. ده جزء من الاصلاحات. تحسين المنظومة الضريبية هدف تعمل وزارة المالية على تحقيقه باستحداث نظام ضريبي موحد لمصلحة الضرائب، مع إعداد قانون الفاتورة الإلكترونية والتركيز على سبل سد منافذ التهرب الضريبي. هناك إصلاحات عديدة بتتم على المنظومة الضريبية ونظام ضريبة القيمة المضافة والإصلاحات الضريبية بالكامل، ولا زيادة في أسعار الضرائب الفترة اللي جاية. مفيش زيادة في أسعار الضرائب تماما
الحاجة التانية يمكن في الإصلاحات الضريبية كمان إن هو بيعمل نظام الضريبة الموحدة، أو يعمل نظام الضريبة القيمة المضافة مع الضريبة، بحيث إنه يكون هناك منظومة ضريبية واحدة. يمكن التوقيع الإلكتروني والفاتورة الإلكترونية دلوقتي هيظبط التهرب الضريبي. يمكن مش حد يقدر النهارده من خلال الفاتورة الإلكترونية إنه يحصل فيه تهرب أو تلاعب. كمان هيخضع للاقتصاد غير الرسمي في الاقتصاد الرسمي. إصلاح الهياكل المالية للهيئات الاقتصادية وقطاع الأعمال العام يسهم في تحقيق عائدات أعلى للدولة تتناسب مع الخدمات التي تقدمها تلك الجهات. من القاهرة محمد أمين، صوت العرب. قال وزير النقل السوري علي حمود إن توسيع مرفأ طرطوس بموجب العقد الذي أبرم مع روسيا سيؤدي إلى استثمارات كبيرة ستساهم في إعادة أعمار سوريا وتحقيق إيرادات اقتصادية كبيرة. وأوضح حمود أن المدة الزمنية للاستثمار هي 49 عاما، وأن حصة سوريا من الإيرادات ستبلغ 25%، مرجحا أن يحقق المرفأ دخلا سنويا يصل إلى 84 مليون دولار بفضل الاستثمارات الروسية، مشيرا إلى أن عملية توسيع المرفأ وتعميقه ستتيح استقبال سفن تصل حمولتها إلى أضعاف حمولة السفن الحالية. تجري شركة توتال الفرنسية اليوم مع الحكومة الجزائرية محادثات بشأن خططها لشراء أصول شركة أناداركو في الجزائر. وقال الرئيس التنفيذي للشركة باتريك بويان إن هذا الاستحواذ سيسفر عن توليد تدفقات نقدية إيجابية بداية من العام المقبل، في حال أن وصل سعر برميل النفط إلى 50 دولارا للبرميل. ووافقت شركة أوكسيدنتال بتروليوم الأمريكية على بيع أصول أناداركو في الجزائر وغانا وموزمبيق وجنوب إفريقيا لتوتال مقابل 8 مليارات و800 مليون دولار. كشف رئيس تحرير صحيفة جلوبال تايمز هو تشيجن المقربة من الحكومة الصينية أن بكين تدرس فرض قيود على صادرات المعادن الأرضية النادرة إلى الولايات المتحدة، في خطوة من شأنها تصعيد التوترات التجارية بين أكبر اقتصادين في العالم. وتسيطر الصين على نحو 95% من إجمالي إنتاج وإمداد هذه المعادن، وتعتمد الشركات الأمريكية بشكل كبير على هذه المعادن النادرة، وتستخدم هذه العناصر في صناعة النواقل الفائقة، كما تدخل في مكونات البطاريات والمغانط التي تدخل في صناعة السيارات الكهربائية، كما أنها تستخدم في الإلكترونيات الضوئية. ذكرت وكالة فيتش للتصنيف الائتماني أن انخفاض مبيعات السيارات تسبب في خفض إجمالي الناتج المحلي العالمي بمقدار 20% خلال العام الجاري. وأكدت فيتش أن التهديد بتعريفات أمريكية جديدة على السيارات وأجزائها المستوردة سيلحق المزيد من الضرر بسوق السيارات العالمية. وقررت الولايات المتحدة في مايو الجاري تأجيل التعريفات على السيارات من الاتحاد الأوروبي واليابان لمدة 6 أشهر بهدف خفض واردات السيارات بدلا من فرض تعريفات على المركبات. كشف نائب رئيس الوزراء الروسي أنطون سيليانوف أن بلاده تدرس تمديد العمل باتفاقها لخفض إنتاج النفط مع منظمة أوبك ومنتجين آخرين، والذي تم إبرامه في يناير الماضي بمقدار 1,200,000 برميل يوميا ولمدة 6 أشهر لتعزيز أسعار الخام عبر خفض المخزونات العالمية. وأشار سيليانوف إلى أن موسكو تبحث على وجه الخصوص التأثير الإيجابي للاتفاق على أسعار النفط في المقابل خسارة حصة سوقية لصالح شركات أمريكية، مضيفا أن وزارة الطاقة والحكومة الروسية ستحددان موقفهما من تمديد الاتفاق بعد دراسة تلك المزايا والعيوب والاتجاهات الحالية للسوق. أفادت بيانات الناقلات ومصدر في قطاع النفط أن صادرات إيران النفطية هبطت خلال مايو الجاري إلى 400,000 برميل يوميا، بعدما شددت الولايات المتحدة القيود على مصدر الدخل الرئيسي لطهران. وأدى هبوط الصادرات النفطية الإيرانية إلى تقلص المعروض في السوق وتعزيز الأسعار، فضلا عن الانخفاض الشديد في إيرادات إيران. هذا وأعادت أمريكا فرض عقوبات على إيران في نوفمبر الماضي بعد انسحابها من الاتفاق النووي المبرم في عام 2015 بين طهران و6 قوى عالمية. حذر البنك المركزي الأوروبي من أن حالة عدم اليقين الاقتصادي والسياسي قد تتسبب في تقلبات مرتفعة في الأسواق المالية. وقال المركزي خلال تقريره نصف السنوي الصادر اليوم إن تباطؤ النمو الاقتصادي والتصاعد المحتمل في التوترات التجارية قد يضعف أسعار الأصول، معربا عن مخاوفه تجاه استدامة الديون لدى بعض الحكومات التي يمكن أن تواجه صعوبة في إعادة التمويل في حالة إعادة المستثمرين تقييم مخاطر السندات السيادية. والآن مع بيان بأسعار العملات والمعادن الثمينة والضخمة.
نهاية نشرتنا الاقتصادية وعودة إلى بسام.